ساره اللي غتكون موجده العشاء سليمان. هنا غيجي سليمان غيقول اش كديري؟ غتقول ليه درت لك مفاجاه. غيقول علاش ما علمتينيش؟ غتقول ليه درت لك مفاجاه داكشي علاش بغيت نفرحك. غيقول لها ساره خاصك تعلميني ديك الساعه، غير قوليها ليا. غتقول ليه علاش ما كتسنى في شي حد؟ غيقول لها ما كنتسنى في حتى حد، هاد الغيرة ديالك زدتي فيها بزاف. غتقول لي شوف ما كنتش كنبغيك، ما غاديش دير هادشي، وانت ما عارفش علاش كتهرب مني، شنو المشكل ديالك؟ ملي كانت معاك ليلى كنتي كتقول غير الهضرة الزوينة والهضره الحلوه، وانا ما كتقولش هاد الهضره، كندير لك شي حاجة مفاجاة وما كيعجبكش الحال. غيقول لها شوفي ساره على الاقل غير علميني، وديك الساعة ما يكون خاطر. غتقول لي قول لي شنو عندك؟ غيقول لها راني عارض على صحابي ودير لهم واحد الصواريه. غتقول لي هذوك تريك القماره دوك حتى هما صحاب. غيقول لها شوفي كلشي مزيان ولكن ما تدخليش ليا في حياتي. غتقول لي غندخلك في حياتك، واش انت يلاه بديتي كترقع شوية وبديتي كترد داكشي ديالك وبغيتي تلعب ليا مع دوك صحابك القمر، دوك صحابك ما عندك ما دير بيهم، دابا غتعيط لهم وغتقول لهم ما يجيوش. غيقول لها صافي واخا اللي بغيتي. هنا غادي يعيط صاحبو غيقول ليه حكيم علم الدراري وقول لهم باللي ما تجيو، خليو حتى النهار اخر. غتقول لي ايوا صافي مزيان هادشي اللي بغيت، انا ما عرفتش علاش ما عندي زهر، ليلى كلشي كيبغيها، انا الام ديالي سمحات فيا وانا صغيرة ماتت وخلاتني، والاب ديالي مشى تزوج ومقابل غير الفلوس. هنا ساره غتعصب بزاف، غيقول لها عافاك حبيبه راه ما كنبغيش تعصبي. غتقول لي ما بغيتينيش تعصب ولا دير داكشي اللي بغيت، انا راه كنبغيك. ويقول لها حتى انا راني كنبغيك، ها حنا مع بعضياتنا وراني غنعوض لك هذاك الشيء كامل، انا عارف باللي ظلمتك بزاف ولكن صافي نسي ليلى، ليلى خرجت من حياتي، دابا انت اللي كاينه. غتقول لي هو هادشي اللي بغيت. غيقول لها صافي دابا بقيتي على خاطرك، صافي انا انوليت هاد الصواريه. غتقول لي ايوا كي جاك العشاء؟ غيقول لها تبارك الله زوين، درتي داكشي اللي كيعجبني.